اهلا وسهلا يا دكتور ياسر، وانا بشكرك على هذه المقدمه. وانت عارف احنا كلنا في الاخر بنقول الاهلي فوق الجميع، بالتاكيد كلنا في صمت من اجل النادي، وربنا يوفق الجميع. دكتور محمود، هذه الشركه بعد ما تم الاتفاق مع شركه اي سي كابيتال، ماذا يعني هذا القرار؟ اسمها سي اي كابيتال، وانا عايز اوضح احنا اتفقنا معاها بعد ما عملت حاجه اسمها كونسورتيوم يعني بالعربي تجمع لعده شركات لها الخبرات في انها تعمل تحول نشاط كره القدم في النادي الاهلي الى شركه مساهمه. المجموعه دي عباره عن 3 شركات. سي اي كابيتال هي الرئيسه، وهي احد شركات البنك التجاري الدولي المصري، ومعاها شركه تخصصت في تحويل المؤسسات الى شركات مساهمه في مصر، ومعاها شركه اخرى من المانيا عملت انديه في المانيا من شركات خاصه الى شركات مساهمه في الانديه، فاصبحوا 3 من الناحيه الفنيه كانوا من اقوى العروض المتقدمه، لان المتقدمين كانوا 4 شركات، وبعد كده لما البحث المالي طلعوا هم كمان ارخص. وصلوا لدرجه انهم هيعملوا كده مجانا خالص من اجل النادي. يعني هذه الشركه مجانا هتعمل ده مجانا تماما من اجل النادي الاهلي. وحضرتك عارف تم اقناعهم انهم لو خدوا النادي الاهلي ده هيبقى ريفرنس قوي ليهم في مصر وفي الشرق الاوسط، وبالتالي هيقدروا يشتغلوا على هذا المرجع الغني والجميل، فقبلوا انهم ياخدوا هذا مجانا. دكتور محمود، عايز اسال حضرتك سؤال مبكر جدا لاوانه، لكن اعتقد ان اجابته هتبقى مهمه جدا عند الناس وعند رجل الشارع. كم يساوي النادي الاهلي او كره القدم في النادي الاهلي؟ تساوي قد ايه؟ تصور بقى ان احنا جايبين 3 شركات من العالم كله عشان يقوموا هذا. يعني انت لو تسالني انا هقول لك تساوي كتير قوي. كفايه العاطفه اللي موجوده عند 80,000 مصري تجاهه. قدرهم انت بكام؟ لا انا ما اقدرش اقدرهم بالمال، لكن عايز اسال سؤال اقتصادي لرجل يعشق الارقام. انا عشق الارقام قوي، لكن ما اقدرش اقول رقم لسبب. طبعا انا في مخي رقم ما اقدرش اقوله ولا اعلن عنه، سبب ما اقدرش ادي اتجاه لهذه الشركات يبتدوا يتحركوا ازاي ولا اخدهم الى شيء. فانا عايزهم هم يقولوا وانا اناقشهم. خليهم هم يقولوا وانا اناقشهم، لكن الرقم هيبقى ان شاء الله كبير والرقم هيبقى كويس. يعني يتراوح من ايه، من كام لكام يا دكتور محمود؟ فوق المليار ان شاء الله. فوق المليار جنيه ان شاء الله. والسقف ممكن يبقى ايه في تصور حضرتك؟ انا عارف ان احنا ما بنتكلمش كلام رسمي، لكن تصور حضرتك. يعني لا، السكاي از ذا ليميت زي ما بيقولوا، السماء هي حدودنا. فان شاء الله يعني هو هيبقى اكتر من كده، لكن احنا بنتكلم في اقل رقم. انا بس في نقطه هامه عايز اضيفها. اتفضل. ان كان احد الشروط الهامه لاعطاء هذه الشركه الجوبي او العمل ده انهم يجيبوا مندوب من الفيفا معاهم، والمندوب الفيفا يجيب قرارات الفيفا معاه، لان احنا بنعمل كل ده عشان خاطر ابن الفيفا، فمش عايزين نغلط في حاجه. عايزين كل قرارات تبقى معتمده من الفيفا على طول. فاحنا بنتمنى الخير ان شاء الله. طب هذا الرقم هيصبح حقيقه معلومه تقريبا في وقت قد ايه يا دكتور محمود؟ انا مديهم من 3-4 اشهر. لكن حضرتك عارف هم مش جايين بس يعملوا دي، هم جايين يعملوا عمل اكتر، وهو بناء الاستاد او بلاش بناء وتمويل بناء الاستاد. يعني الشركه الاول هتؤسس الشركه وتقيم النادي الاهلي او كره القدم في النادي الاهلي، ثم تعمل لنا تمويل، البحث عن تمويل للاستاد الجديد للنادي الاهلي. الجديد، حيث حضرتك عارف ان الاستادات النهارده ما اصبحتش تلعب فيها كره قدم فقط، هي عباره عن 7 ايام في الاسبوع، نشاطات 24 ساعه مستمره جوه هذه المباني، لان ما تقدرش تبني مبنى ضخم كده بهذه الفلوس عشان تلعب فيه ماتشين في الاسبوع. ما ينفعش، لابد انك تملى وقت هذه المؤسسه ب 24 ساعه 7 ايام وعلشان ريتيرن اوف انفستمنت او رجوع الفلوس.
طب دكتور محمود، عندي سؤال اخير لحضرتك. حس انه اعضاء النادي الاهلي الان لما بيقابلوا بعض ما بيسالوش بعض او يقولوا لبعض صباح الخير او مساء الخير او انت رايح فين او جاي منين، بيسالوا كل واحد بيسال التاني يا ترى رشحت نفسك ولا لسه؟ فانا لازم اسال حضرتك السؤال ده، انت رشحت نفسك ولا لسه؟ لا اكيد لسه، بدري قوي. احنا متفقين باستمرار، احنا كلنا بنتكلم في الموضوع ده لما يجي الوقت المناسب بتاعه، ومش هيحصل ده الا لما يحصل اجتماعات زي ما حصل قبل كده عده مرات مع القائمين الحاليين في المجلس ومع الناس الشخصيات العامه، لان النادي الاهلي له ناس كبار بنسميهم الشخصيات العامه او الشخصيات المهمه في النادي، وهم هم حوالي 34 او 35 واحد بيجتمعوا مع مجلس الاداره وبيقعدوا الاول وبيقولوا احنا عايزين مين وليه. فاحنا عايزين دايما كده، الكبير بتاعنا محترم، دايما بنسال ذوي الراي مع اعضاء المجلس، لان المجلس الجاي ان شاء الله هو استمرار المجلس الموجود، وسوف تستمر الخبرات بطريقه ما. انا عايز اقول المجلس الحالي لن يبتعد، خبراته سوف هتستمر. يعني انا عايز اقول انا خرجت من المجلس، لكن انا خبراتي وكلي تبع النادي الاهلي، والاربع سنين اللي فاتت باستمرار متواجد. انا توقعت كده المجلس الحالي هيبقى متواجد، لكن مش في المنصب. شكرا للدكتور محمود بجنيد، المستشار المالي للنادي الاهلي وامين الصندوق السابق واحد الفرسان والعشاق الكبار للنادي الاهلي.